السلام عليكم اخوان عشاق الحوته. واحد ال vol جديد عاوتاني من طنجه لفالنسيا، 159 درهم في الاخر ديال شهر 5. الناس اللي عندهم فيزا شنغن، حاولوا ما تضيعوش هذا ال vol هذا. يلا قطعوا من دابا قبل ما يطلع الثمن، وبارطاجيو مع les amis ديالكم. اللهم يسر.